ضروري. ايه. يعني إذا بابا بده يسافر شو نعمل نحن؟ بابا بده يسافر أحمد لكن الواحد بيسافر الواحد أو الأب والأم. تذكرتي أم سافرنا هلا على مسافر لحاله هو. على أوتيل. مسافر لحاله ولا؟ مامي ممكن أحمد بكرة بيرجع بالسلامة، بيجي لعندك وما يروح. شو بدك بأحمد أنت؟ شو بدك؟ أنت قاعدة هون يعني؟ لك إيه رح روح. قاعدة هون، قاعدة هون بنص البيت. شو بتعملي لي يعني أنت؟ لعبك وبحكي لك قصص، بحكي لك فل وكل الحكيات. بعدين بننام في الصبح، بنرتب بيتنا وبنرتب تختنا ونلعب ونرتب تختنا ونلعب ناكل بوظة نحن وياك وبلعبك وبعمل لك مساج أحسن أحلى بدون ما يروح أحمد ويجي يسوق. وبعدين بدنا نعمل لك مساكن وبعدين خلاص. يعني خليه يسافر قولتك مو؟ ايه ليه تخافي مامي؟ معلش والله أسبوع هو مو كثير. بده أسبوع الجاي بده يجي بالليل، أسبوع الجاي جاي بده يضوي بكرة، بده يضوي. يلا ستي نحن بنقعد أنا وياكي ماشي الحال. نعم. أنت قاعدة بالبيت يعني؟ بالبيت هيك على هلا قاعدة. ما تقعدي معي تونسيني. تونسيني يعني. ايه بلعبك هيك تسليكي. ايه بروح على مول فاضي أحمد هيك ما بطول. فاضي أحمد مو هون. وين؟ مسافر.